بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. سنتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى الجذور التربيعية وكل ما يتعلق بها في الفروض والاختبارات. نركز. A و B عددان موجبان. جذر A في B ماذا يساوي؟ يساوي جذر A ضرب جذر B. هنا جماعة يجب مراعاة الشرط A و B عددان موجبان، يعني ما يكونوش A و B موجبين. هنا هذه المساواة خاطئة. فهم جيد. أعطينا مثال. فهم جيد. فهموا لنا الشروط يا جماعة، ما نحفظوش كيما قلنا من قبل الباتمون. عندنا جذر 9 ضرب 16 ماذا تساوي؟ جذر 9 يمكن فصل الجذر ضرب جذر 16. إذا جذر 9 ماذا يساوي؟ يساوي 3 ضرب جذر 16 4. 3 ضرب 4 ماذا تساوي؟ يساوي 12. حذاري كيما درنا في القوى. فهم جيد. كون عدد A و B سالبين أي حاجة عادية كي تكتب هكذا. شوف معايا، جذر ناقص 9 مضروبة في جذر في ناقص 16 عفوا. هنا هل يمكن فصل الجذر؟ هذه ما تساويش يا جماعة، هذه عملية عادية. الناقص يزيد. هنايا هذه لا تساوي جذر ناقص 9 ضرب جذر ناقص 16. علاه؟ لأن الكتابة جذر ناقص 9 أي كتابة ممنوعة. هذه الكتابة ممنوعة. معناتها هذا مش عدد حقيقي لا يمكن حسابه بالآلة الحاسبة. جذر ناقص 9 كتابة ممنوعة. يعني بالحاسبة يا جماعة الفهم الجيد، جذر ناقص 9 هذه بالحاسبة أي تخرج النمط إيرور، تخرج كمانطا إيرور. راك معايا؟ سي بون. هذا قانون نفهمينه، يجب مراعاة الشرط. شوف هنا A و B عددان موجبان مع B تختلف عن صفر. دوك نقولو علاه B تختلف عن صفر. هنا نفس الشيء، جذر A قسمة جذر B ماذا تساوي؟ تساوي جذر A قسمة جذر B. نفس الشيء، نفس الملاحظة. كفهم جيد. كفهم جيد. معناتها يمكن فصل الجذر كي يعودوا A و B موجبين و B ما لازموش يدير صفر. صح؟ عطينا مثال ما فهمناش مليح. عندك جذر 16 قسمة 9 ماذا تساوي؟ تساوي جذر 16 قسمة جذر 9. جذر 16 تساوي 4 وجذر 9 ماذا تساوي؟ تساوي 3. هذه عملية عادية. حذاري. كنقول هنا جذر ناقص 16 قسمة ناقص 9 ناقص عن ناقص يزيد. عملية عادية. هذه لا تساوي جذر ناقص 16 قسمة جذر ناقص 9. علاه؟ لأن A و B هنا سالبان. هنا نفس السابق. هنا جذر ناقص 16 كتابة واش هي؟ ممنوعة. جذر ناقص 16 هذه عبارة عن كتابة ممنوعة. لا يجب فصل الكسر هنا. جذر ناقص 9 كذلك، جذر ناقص 9 ثاني كذلك كتابة ممنوعة. السؤال علاه قلنا ثاني B ما لازموش يدي صفر. هاو قبيل ما قلناش B ما يديش صفر. صح. هنا كون B يدي صفر نعطيك مثال. مثلا نقول لك جذر 16 قسمة ماذا؟ قسمة صفر. هذه الكتابة كتابة ممنوعة. هذه أي كتابة ممنوعة. علاه؟ هنايا في الكسور يا جماعة لا يوجد كسر. مقامه معدوم. هذا مكان. معناتها راك فاهم القاعدة بها بالشروط تاعها. هنا اللي طالعين اللي طلعوا بيرميراني الأغلبية تاعهم حافظين هذا الشرط هذا ما يبدولوش خلاص اعتبار. أي واحد في الكاتس اللي يطلع من الكاترياماني تقول له جذر A في B يقول لك جذر A في جذر B وشو الشرط؟ ما كانش. هنا تاني نفس الشيء بكل حافظين جذر A على B تساوي جذر A قسمة جذر B. حافظينها بصح هنايا في سنة أولى ثانوي أو لازم تفهم القوانين بشروطهم. داكور سي بون. هنا شو معناتها باختصار شديد كخلاصة يمكن فصل الجذر في حالتي الضرب والقسمة. هاي كخلاصة الشيء اللي هضرناه هذا كامل. هاي الخلاصة تاع خلاصة. يمكنك فصل الجذر في حالتي الضرب
بشرط لازم الأ والبي هادوك يكونوا موجبين، بشرط أ وبي يكونوا موجبان. هذه في حالة الضرب، و أ وبي موجبان مع بي يختلف عن صفر، ففي حالة القسمة، هذا واش هضرنا صح، هذه الخلاصة. داكور اوكي فهمناها. حذاري احذر، هل يمكن فصل الجذر في حالة الجمع والطرح؟ لا حذاري، لا يمكن فصل الجذر في حالتي الجمع والطرح. أعطينا مثال. هنايا قاعدة باش نقول جذر أ زائد بي أي تختلف عن جذر أ زائد جذر بي. أعطيني الدليل. نعطيك الدليل. مثلا كنقول لك جذر 16 زائد 9، كنت تحسبها عادي هيك، 16 زائد 9 كم تساوي 25. جذر 25 ها واش تساوي لي 5. ها كيحسب عادي. ها واش لقيت؟ شوف كنت تفصل جذر 16 زائد جذر 9 ماذا تساوي جذر 16 عندك 4 زائد 3 الناتجة كم تساوي 7. لاحظ أن 5 تختلف عن 7، مادام هذا ما يساويش هذا، مالا هنا تاني كيف هذا ما يساويش هذا، خلاص. إذا جذر 16 زائد 9 أي تختلف عن جذر 16 زائد جذر 9. نفس الشيء بالنسبة للفرق، نفس الملاحظة بالنسبة للفرق. داكور. هنا أصلا ما تقدرش تقول جذر 16 ناقص 9 تساوي جذر 16 ناقص جذر 9. نفس الملاحظة جماعة تبقى صحيحة. سي بون. نزيدك معلومة. كنقولو من أجل عدد حقيقي موجب. كنقول هنا جذر أ مربع تربيع خارج الجذر ماذا يساوي أ. مثلا جذر 3 مربع ماذا تساوي 3. مع التربيع اختصر مع جذر الناتجة ماذا تساوي 3. سي بون. هادو هما القوانين اللي مقررين عليكم. بعد كي نقراو القيمة المطلقة نشوفو التربيع كيعود هنايا داخل الجذر، كيف راح تكون النتيجة. شوفوا جماعة فيما يتعلق بالجذور، هادو هما القوانين اللي مقررين عليكم، هادو هما اللي تقراوهم. داكور. بصح صيغ الأسئلة في فروض الاختبارات راك تشوف التمارين اللي جامي شفتهم وتلقاهم يطلعوك في فروض الاختبارات. معناتها أنا وصيتي لازمكم تكثروا التمارين. الوكسالة الأولى تسمى اجتهاد، هذه لا باز، هادو القواعد اللي تقراهم بصح كثر من التمارين باش تتعلم. دونك أنا اللي نعاونكم إن شاء الله. نبداو من أسهل التمارين ونروحو حتى لأصعب التمارين. هيا نأخذ مثال، نأخذ فرض. ركز. نبدأ بعملية بسيطة ونتوسعو شيئا فشيئا. ركز. مثلا نأخذ مثال من فرض. واش يقولك بسط العدد، فروض واختبارات متعلقة بالجذور. بسط العدد هنا ماذا يساوي 3. هذه حاجة بسيطة. 3 ناقص 2 نعم جذر 2 مضروبة في 3 زائد 2 جذر 2. هذه حاجة سهلة صح. طريقة التبسيط هنا، هذه العبارة عبارة متطابقة شهيرة. رقم 3 سهلة. هذا
وهذا بي، هنا عندي أ وهذا بي. هنا العبارة عبارة مستغرقة شهر رقم 3 تكتب على الشكل ها أ مربع ناقص ب مربع، لا عوض باسكو هادي سميناها أ. قلت 3 مربع ناقص 2 جذر 2 كل مربع. ها ماذا تساوي 9 ناقص هنا التربيع عندي 2 مربع في جذر 2 مربع. ماذا تساوي 9 ناقص 4 ضرب 2. ماذا تساوي 9 ناقص 8. الناتجة ماذا تساوي الواحد. هاي أ وهاني اخترت الناتجة. ها يا جماعة أعطيني الدليل بليك صحيح. حتى هنا الدليل بليك صحيح يمكنك استخدام الحاسبة. كون تخدم بالحاسبة أي عملية تاع جذر يمدوها لك ما كرهتي ليها استعانة بالحاسبة. خدمو كيما وصيتكم باه كي سؤال كيما ديما عاود تصلح كي تلقى راك صحيح كمل. لا داعي لمراجعة الإجابة لربح الوقت معناتها كربح في الجهتين. هاهي تتحقق بالحاسبة فقط. الحاسبة نكتب على الحاسبة قوس 3 ناقص 2 جذر جذر 2 ومن بعد في ضرب عندي 3 زائد 2 جذر 2 وضغط تساوي تحصل على 1. ما معناه؟ معناتها عملك صحيح. صح اوكي. ونعطيك مثال اخر. كنقول لك احسب لي العمليه هذه بي ماذا تساوي 3 زائد 2 جذر 2 مربع. دوك نصعبو شيئا فشيئا. هنا هذه عباره متطابقه شهر رقم 1. واش نقولوا؟ الاول مربع زائد ثاني مربع زائد 2 في الاول في الثاني صح. الاول واش هو 3 ثاني 2 جذر 2. هنا عندي 3 وهنا 2 جذر 2 صح. 3 مربع 9 زائد 2 مربع جذر 2 مربع زائد 2 في 3 في 2 معناتها 12 جذر 2. الناتجة 9 زائد هذه 4 ضرب 2 4 ضرب هذا يختصر مع هذا 4 ضرب 2 فيها 8 زائد 12 جذر 2. واش تساوي لنا 9 و 8 17 زائد 12 جذر 2. هنا جماعة تقدر ثاني تحقق من صحة النتيجة. معناتها انت هادي حسبها بالحاسبة قداش بدلنا معليش نكتبها لكم ما ديروش تعاود تغلط. يمكنك التحقق هنا التحقق بالحاسبة. هاي البي التحقق مش محتاج تكتبو في الورقة. 17 زائد 12 جذر 2 زائد 12 جذر 2. خاصنا نحسبوها بالحاسبة باش تخرج لنا هي بالفاصلة. ترجع راحة بالفاصلة. المهم حنا نتحققو من الخدمة تاعنا إلا كان صحيحة ولا غلطة. عندنا 17 زائد 12 جذر 2 تساوي بالتقريب تساوي 33.97. هذه تساوي تقريبا 33.97. دوكا العملية هذه نحسبها بالحاسبة. ما معناه 3 زائد 2 جذر 2 لكل مربع كم تساوي؟ افتح قوس 3 زائد 2 جذر 2 القوس مربع كم تساوي 33.97. معناتها عملك صحيح. متديريش الخطأ يصرى مش راح تغلط روحك حساب الدمة مي تحقق ما تدريش وصاي. زدنا مثال نديو المثال هذا. شوف معايا المثال سي ماذا يساوي جذر عندي 7 زائد جذر 3 زائد جذر 1 زائد جذر 1. هنا الحساب يا جماعة يبدا منا يبدا من سي جذر ربيعي
7 زائد جذر هذه 3 زائد هاي تفاصيل نحسبو جذر واحد يعني نحيد الجذر. جذر واحد كم يساوي واحد، هاي تفاصيلها. بعد نزيد ندير الحساب هذا الجذر تربيعي 7 زائد جذر 3 زائد واحد كم 4 تساوي ماذا؟ جذر 7 زائد جذر 4 كم؟ جذر 4 كم 2. إذا نزيد نحسب هذه واش تساوي لنا جذر 7 زائد 2 كم 9. النتيجة ماذا تساوي 3. كون يقول لك أنا عين أصغر مجموعة ينتمي إليها العدد سي، هذا العدد وين ينتمي إلى ان. لاحظوا هنا بلي سي ينتمي إلى ان. قلنا جماعة هنا ما نحكموش على الظاهر تاع العبارة. الظاهر تاع العبارة هنا يبان هذا شغل العدد أصم، يبان شغل ينتمي بصح هو نو قابل للتبسيط. هذه هضرنا عليها في أول حصة. هنايا بسط ومن بعد احكم على طبيعة العدد أصغر مجموعة ينتمي إليها العدد. سي بون. نعطيك سؤال كون يقول لك املأ الفراغ. هيا املأ الفراغ جذر ناقص 25 هل ينتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية؟ نعم أم لا؟ جذر ناقص 25 هل ينتمي إلى مجموعة الأعداد الطبيعية. تسمى هنايا املأ الفراغ بينتمي ولا لا ينتمي فقط. كنقول لك جذر ناقص 25 هل هو عدد حقيقي؟ جذر 25 هل هو عدد طبيعي؟ جذر 25 هل هو عدد حقيقي؟ نعم. سي بون. هادو النماذج يا جماعة النماذج السهلة، هذه النماذج السهلة جدا. هنايا املأ الفراغ بينتمي أو لا ينتمي. هل جذر ناقص 25 عدد طبيعي؟ الجواب لا. علاه؟ لأن هنايا الكتابة هذه ممنوعة. معناتها جذر ناقص 25 لا يمكن حسابه بالآلة الحاسبة. إذن هنا ماذا نكتب لا ينتمي. هنا نفس الشيء، هذا ليس عدد حقيقي لا يمكن حسابه بالآلة الحاسبة. هذه المعلومة اللي حاب نوصلها لك. لا ينتمي. جذر 25 ماذا يساوي 5 في الحقيقة. 5 هو عدد طبيعي، وجذر 25 مادام عدد طبيعي ينتمي إلى مجموعة الأعداد الحقيقية. علاه؟ لأن هنا n محتوات في ماذا؟ في r. هذه النتيجة تاع جذر 25 على بالنا بلي تساوي ماذا؟ تساوي 5. 5 راهو عدد طبيعي وعدد حقيقي أيضا لأن n محتوات في r. سي بون. نتوقفو هنا. نكمل الحصة القادمة مع نماذج لفروض اختبارات، لكن النماذج التي سنتناولها في الحصة القادمة ستكون صعبة. كونوا في الموعد. السلام عليكم ورحمة الله.